السلام عليكم. اسمعني مزيان شنو غادي نقول لك في هذا الفيديو هذا وتبعني من الاول حتى الاخر. الا كان عندك هذا المشكل هذا في الحساب ديالك عوائد، الا كنتي قديتيه وفتي 100 دولار وولات عندك الدفعات كلها بالاخضر وكتدخل دابا وكتلقى هذه العلامة بالازرق ديال تحصيل طريقه تلقي الدفعات، فعرف ان هنايا الحساب ديالك البنكي راه ما تقبلش وخاصك تعاودو. والسبب اما انه ما كيستقبلش الدولار او لا درتي شي مشكل فاش نتايا صاوبتي الحساب ديالك البنكي في العوائد. وبعض الاخوان واخا تيكون عندهم مشكل في الحساب البنكي هنا راه كتبان لك مدفوعة، ولكن هذاك التعليق التلقائي تيكون من طرف الفيسبوك، وهنايا كدوز غير سيمانه من بعد ما كيفوت الشهر، يعني كتفوت ديك 24 حتى ل 30 في الشهر كيدخل الشهر الجديد، هنايا كتولي هنايا فشلت الدفعة وكتولي عندك هذه العلامة بالاحمر. في هذه الحالة الخط قبل ما توصل 22 في الشهر باش ما نتلقاوش الدفعات الاخرين وقعنا نفس المشكل، خاصنا نقادوا الحساب ديالنا البنكي في عوائد. ومن الافضل ان يكون عندك ال CIH Bank او لا التجاري ولا الشعبي، هادو ثلاثة الابناك سيناهم كلهم كتوصل الدفعات ديالهم، ولكن ال CIH Bank كتوصل دغيا، يعني الا كانت في 22 نهار 24 كتوصل عندك هنا في المغرب في الحساب البنكي ديالك بطبيعة الحال على ال CIH. اما الشعبي والتجاري راه كيبقاو حتى la fin ديال الشهر عاد كتوصل فيهم الدولار، يعني عاد كيستقبلوا الدولار. في هذه الحالة شنو خصنا نديروا باش نصلحوا ونداركوا الموقف باش الشهر اللي داخل يجيونا الفلوس كاملين، لا هادو اللي معلمين عليهم بالاحمر ولا الارباح اللي جديدة، فخاصنا نبدلوا الحساب ديالنا البنكي. والطريقة راها سهلة، هادشي اللي غندير انا ديروا نتايا، وهكا غادي تشوف معايا كيفاش تصونجا وما بقاتش ديك العلامة الزرقاء تقبل الحساب ديالي البنكي، وغادي نتلقاو فيه الارباح ان شاء الله في الشهر اللي جاي. هنا ملي كتدخل البلاصة ديال الارباح هنايا في الادوات، هنا عرض العوائد كما كتشوفوا الاخوان كنضغطوا عليها، هنا مباشرة كتظهر معك تحديد طريقه تحصيل العوائد. هنا كيطلب منك دير تحديث للحساب ديالك، هنا مباشرة كنضغطوا على هذا الكرو الفوق باش ندخلوا للاعدادات ديال الحساب عوائد ديالنا. هنا تحديد طريقه تحصيل العوائد كنضغطوا عليها، من بعد هنا اختيار الطريقة التي تريد استخدامها لتلقي مستحقات، وكنضغطوا هنايا كنعمروا على ربط حساب بنكي يدويا. وفي هذه الصفحة الثانية هنا كما كتشوف المغرب، هنا اسم صاحب الحساب، SWIFT code، وهنا كنديروا 24 رقم اللي هو ال RIB ديال الحساب ديالنا البنكي في اي بنكه عندنا هنا في المغرب بطبيعة الحال. كما كتشوفوا انا درت اسم صاحب الحساب، درت ال SWIFT code، ودرت 24 رقم. هنا من بعد الاخوان كنديروا ربط طريقه تحصيل العوائد، ملي كنضغطوا عليها مباشرة دابا غادي تحيد لنا هذا المشكل وما يبقاش عندنا بشكل نهائي. كما كتشوفوا الاخوان دابا راه كيدير لنا تحديث للحساب ديالنا العوائد، يعني ضفنا الحساب ديالنا البنكي بشكل اللي هو صحيح. الا درتيه بهذه الطريقة كما كتشوفوا هي مشات في البلاصة، يعني اختفى المشكل، ودابا الارباح ديالك راه غادي تحصل عليها. هنا خرجنا بصفة نهائية من الفيسبوك وعاود دخلنا مرة اخرى للادوات، فغنلقاو ان المشكل ما بقاش وتحل بطريقة اللي هي سهلة وبسيطة عن طريق ال RIB ديالنا والحساب البنكي. وهاد الدفعات اللي غيكونوا عندك كلهم معلقين غادي تلقاهم يعني في الشهر اللي انت داخل فيه الا درتي الحساب ديالك تحديد بالطريقة اللي شرحت لك في هذا الفيديو. وهكا الاخوان كنكونوا صلحنا الحساب ديالنا العوائد وما بقاش عندنا المشكل ديال الدفعات، وغنتلقاهم كل شهر بطريقة اللي سليمة. كما شفتوا الاخوان الطريقة راها سهلة، بدلنا الحساب ديالنا البنكي وتقبل، وهاد الطريقة راها خدامه 100%، وهكا راه غيجيوك فلوسك الا درتي نفس هاد الطريقة اللي درت انا في هذا الفيديو. ولكن عندك اي مشكل في الحساب ديالك عوائد وما قديتيهش فتواصل معايا هنا على الانستغرام او على الواتساب، وانا غادي نحل معاك هذا المشكل. او الا بغيت تحقق الشروط ديال الربح من الفيسبوك فجميع هذه الخدمات راهم كاينين ومضمونين 100%. تحياتي لكم جميعا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.